الماء باش نغسلوا حوايجنا وكنشربوه. ما لينا لقيناش من كنسقوا شي خواده، وانا هذا عجب الله بعدا بقينا محتفظين به. وهذا السيد اش بغينا ليه؟ الله يجعل ربي هو ياخذ فيه الحق، ياخذ فيه الحق. سي امين. راه ليا ساكنه. سي امين، جزاك الله خيرا. احنا واحد السؤال، سي امين، احنا عرفناك رجل التحديات، رجل طيب، رجل خير. كيفاش انسان اللي كان عنده تحدي ديال 500 خيمة يعني استطاع انه ينفذ التحدي ديالو؟ اليوم سي امين جا عند دائرة عبده. حنا كنعتذروا لك نيابة على دائرة عبده كامله. سي امين اليوم واش كيحس براسو انه كيتحارب؟ شوف، انا ما تنتحاربش. علاش؟ انا كشخص حيت ما عنديش شي هدف سياسي ولا سلطاوي ولا كشخص انسان، من غدا انا سال الفيلم، الله يعاون، فهمتي؟ ما كنتحاربش، ما كاينش اللي غيحاربني اصلا. انا اللي كيتحارب هو بحال هاد الناس هادو كيتحارب الخير. انا ما عمري نتحارب انا كشخص، لان كنقول مرارا وتكرارا. صاحب دراوش. الفيديوهات نبدل لله. المحتوى. الحمد لله. نبدل، عطا الله، نبدل اللقب، ما عنديش الحمد اشكال. لله. انا كشخص ما عنده باش يحاربني الانسان، لان انا ما كنشاركش مع الناس. مثلا عندي شي مصلحة في هذا الشيء يصوتوا عليا ولا، والله ما عمرك تلقاني في شي منصب. لله لله. خدامين لله في سبيل الله، وربي كيخلصنا. انا خدام مع الله عز وجل وربي كيخلصني، اللهم لك الحمد. الحمد لله. وكنحترموا جميع المؤسسات. الحمد لله. وكنخدموا تحت التعليمات ديال ملك البلاد. الحمد لله. ولكن كاين واحد الناس اخويا عندهم مصالح شخصية كتعارض مع المصلحة ديال العامة بعد النوبات، هما اللي كيديروا هاد المشاكل وكيحاربوا هاد الناس هادو. يعني اش كيوقع؟ كتدخل انت وسط شي صراع ما كتبغيش بتاتا. جيتي مثلا، نعطيك مثال بسيط، كتدخل شي دوار، جابك مثلا هاد السيد هذا: السلام عليكم خويا امين، بغيتك تحفر بير. كتدخل انت غادي على نيتك وداك الجمعية ومشيتي بغيتي تحفر بير، كيتصاب واحد خاينه كيدير تعرض. علاش؟ لان هذا عضو والاخر عضو، هذا ضده، غيتسمى البير دار هو التمالي، لا معاك انت ولا مع الاخر. انا باغي هي نعطي مصلحة عامة. انا باغي نعطيها للناس ما تشرب. علاش غتدخلني في عراك سياسي يا صاحبي؟ يعني كندخلوا بعد نوبات شي نزاعات حنا بعيدين عليها. دابا حاليا انا علاش جاي لنا؟ جاي لها قبل ال tuyau. حنا مستعدين نصلحوه كان. ونعطيو ولاد الناس مساكين يشربوا، راه بقاو فينا. ولكن عرفت علاش حنا علاش ما بغيناش نصلحوه؟ علاش؟ غير باش هذا السيد ياخذ الجزاء ديالو. تنعرفوا ويعاود شكون شي بعدا كلام. امانه. خاصو او لا يعتذر للجماعه، يخرج ويعتذر، يقول لهم ودي سمحوا لي، خرج اعتذر، يعتذر ويعتذر للجماعة ويدخل معاهم في المسار، ماشي يبقى بعيد على الجماعة ويتعنب بشي حاجة ما ديالوش. هادشي اللي كاين، وهذا الشيء درناه عاوتاني باش يكون حتى لان الخبر كيشيع، قطعوا ال tuyau ولا هذاك، وكاين شي واحد اخرين حتى هما كيتسناو الفرصة باش يقطع ال tuyau هنا. يقطع ال tuyau. داك الشيء علاش كنقول لك اودي الا قطع ال tuyau لازم لازم تشوفوا المصير ديالو نهار سيلقى الاثنين. الجزاء على ديالو. السيد القائد، على يد السيد القائد المحترم الله يجازيه. ممثل ملك البلاد. جماعة القرآن. قيادة القرعان ياك. إقليم آسيا. السيد القائد المحترم، أنت تمثل ملك البلاد، يوم الاثنين طبق علينا القانون إن شاء الله. لا حنا ولا هاد السيد هذا ولا هاد السيد هذا ولا هاد الجماعة ولا هاد المجرم هذا اللي داير هاد المسائل. الرسالة واضحة سي امين. واضح وضوح، هادشي اللي كاين الإخوان. الرسالة واضحه. شكرا. ونتمنى الاخوان اللي كيتفرجوا في هذه الصفحات، ما عرفتش شحال من منبر هنا، يديروا واحد like ويبارطاجيو هاد الفيديوهات باش تعرفوا بانه الكواليس كيكونوا مشاكل ما كنبغيوش نشروها، لان كنبغيو نشروا اي حاجة زوينه. ولكن بعض المرات كضطر انك تنشرها. نشر. كضطر. لا، هنا خاصني نشر. هنا خاصني نشر ان شاء الله، وخاصنا ان شاء الله هاد السيد باذن الله عندنا يقين في الله عز وجل، لان هذا ظلم وما غيقبلوا حتى واحد. السلطة غتوقف معنا، الدرك غيوقفوا معنا، وباذن الله هذا غيكون عبره باذن الله عز وجل. سي امين، واخر سؤال، بحال هاد المشاكل هادو يعني انت في المسار ديالك، واش ما كيطي يعني ما كي المعنويات ديالك، يعني ما كتكونش واحد النهار انا راه طلع لي الدم، راني هادي نقدر؟ ضروري الانسان تيوصل واحد المرحلة تيتهرس، ولكن شكون اللي كيخليك تشجع؟ هو حب الناس. ملي كتخرج مثلا تتلاقى مع شي واحد تيعنقك كيقول لك خويا كمل، صافي تيبدا يحمسك، لان الانسان كيبقى انسان تيحمسك. بحال مثلا هذه البادية اللي درنا ديال الخيام، كيبان لك المتطوعين جاو، الناس فرحات، جابوا الخيام، جاو المحسنين، جابوا الحديد، جا الاكل، جا الطياب، الدكتور مول القصر عطانا المكانة، الدولار تولي كلشي. تحس بان الناس كتفاعل معاك وكتحبك، صافي كتقول غنكمل وانا غنكمل. هذا هو المؤثر، هذا هو المؤثر. تسيقات عليها، تسيقات عليها. وهاد المجرمين. المغربي ان شاء الله نحن لهم بالمرصاد باذن الله عز وجل. ودابا شوف، هما دابا الجماعة غيديروا لي واحد الفاتحة وغيشوفها في الفيديو. زيد ديروا الجماعة واحد الفاتحه، ديروا بلا دابا المشاكل كتكون في الحقيقة في الاعمال الخيريه، لكن ما عمر في المغرب كامل وقع هذا المشكل ديال انه لا، هذا اول مشكل كتصادف معاه هنا من هذا النوع. في هاد الدوار، ديال انه يتجرأ واحد من الدوار، فهمتيني، ويقطع ال tuyau صاحبي ويقطع القنب. ما عمرها وقعت في شي مشروع خير، عمرها وقعت كاع. ما عمرها وقعت. ما عمرها وقعت. يعني هذا كنقول لكم راه يهودي هذا. هذا راه يهودي هذا من فعله، من فعله، والله العظيم، والله المجرم، لانه هذا. ودابا بس انا ما نقدش نقطع المال عباد هذا هو الفاسد. ولا واحد وما نقدش نقطع المال عباد في الله. حالة هذا السيد مثلا، لنفرض هذا السيد جا واعتذر لكم وقال لكم ودي انا قطعت ال tuyau، الله يسامحه. تقدروا تسامحوه ولا لا؟ انا نقول لك الاخ ديالي، انا بالنسبة لي احنا هاد الناس غنتعاونوا معاهم ويعطيوهم ما يشربوا، نصلح لهم ال tuyau، ولكن هاد السيد منو الجماعة. انا نسمحوا لي الجماعة راه منو ليهم. انا كان بقى غير واحد الانسان عيطوا لي، عاودوا لي على هذا المشكل، بقى فيا الحال. جينا ان شاء الله نشروه عندكم ونوصلوا الراي العام بانه راه كاينين اعداء الخير ولاد الحرام، كاينين اعداء الخير ولاد الحرام. وراه ملي دابا كتواجههم هكا، الغد اللي كيصبح يعايرك حتى في فيسبوك، يكتب لك في التعليق علاش، حيت راه منعتيه من واحد شي حاجة كان كيسترزق منها، كان واقيلا كيبيع المال عباد الله ولا ما عرفتش كان كيدير، جيتي انت كيولي هو ضدك. حنا دابا ما كيهمناش، اللي كيهمنا دابا الناس تشرب الماء وهذا السيد ياخذ الجزاء ديالو. انا واحد الكلمة نقول لك، شتي هاد الاخ هذا سي يمين، حنا ملي كنشوفوه في شي بلاد بعيدة وكيبان لنا في شي فيديو كنفرحوا، والله الا كنفرحوا، حق الله العظيم. من شفتك في شنو والله الا بكيت، حق الله العظيم، ماشي امين. سي امين، سي امين. قالت يا مولاي، قالت يا مالك، قلت لها كنشوف هذاك الراجل، شوف فين طالع، ما خلى حتى شي بلاد. الحمد لله، هذاك هو السيد اللي كيدير الخير. ولكن علاش جينا عندكم وقطعوا ال tuyau؟ عندنا حنا الشياطين، عندنا الشياطين. شيطان هذا ماشي انسان. سي امين، سي امين، واحد السؤال اللي كيتسالوا الناس بزاف هنا في دائرة عبده، واش هذه المبادرة اللي قمت فيها في جماعة المصابيح، واش انك قادر تقوم بها في جماعة اخرى ان شاء الله؟ اخي العزيز، جماعة المصابيح كما يعلم الجميع راه تبارك الله شحال من بير تحفر فيها. اعطينا العدد، شحال حفرتي من بير السي امين؟ بزاف، لا. سول الساكنه. تقريبا. 27 الدور في الدواور وسول. اللهم لك الحمد. 56 بير. 56 واحد. حنا مستعدين ان شاء الله ندخلوا لجماعة اخرى ونسد والخصاص اللي كاين فيها حتى هو نحطوه باذن الله وبفضل الله عز وجل. والدينا السي امين. حنا شوف، حنا فين ما كانت الحاجة كنخدموا مع الناس ولله الحمد. حنا فقط اللي كيبقى فينا هو بحال هاد الاعمال هذه. المشاكل بحال هاد البسيطة ما المشاكل. خاصهاش تكون، لان هذه المشاكل كتعثر العجلة ديال التنميه. الحمد لله. ولكن ان شاء الله الا اتحدنا حنا والسلطة ان شاء الله والدرك، سال الفيلم، غيسالي الفيلم ديالهم ان شاء الله نهار الاثنين. والله سيدي نهار الاثنين، وسيدي عامل، سيدي عامل عماله اسفي. سيدي العامل عماله اسفي، الله يجازيه بخير، حتى هو راه غيلحقوا الفيديو ان شاء الله، والسيد رئيس الدائرة وتا واحد. سي امين، حنا تا مع واحد ما قلبا غيعمل. وقالبا، وقسما بالله نعتذر ونجدد الاعتذار على ما وقع في جماعة المصابيح، وحنا متاكدين انك غتتبع المساطر القانونية ديالك يحفظك. لانك رجل نزيه، وانت ما قلت حتى شي عيب انك غتصلح ال tuyau، ولكن هذا الشخص هذا المجرم اللي دار هذا العمل فمنو الجماعه. انا ال tuyau ما غنصلحوا دابا، تيقولوا لنا سعادة القايد، ولا سعادة القايد تيصلح ال tuyau، نمشيو نصلحوا، لان صافي غنعرف بان الامر راه كاين بين يدو، عارف شنو. وبالمناسبة سيد القائد راه كيقول لك يدي ممدوده. لا، احنا الحمد لله ما عمر، شوف الحقيقة نقولوا، والله شهيد على ما اقول، ما عمرنا دخلنا لشي قيادة الحمد لله. ولقينا زعما شي واحد عارض الخير. الحمد لله، حقيقة القياد كاملين كيتسالونا الاحترام في جميع انحاء المملكه. اسمح لنا طولنا عليك السي امين. شوف، والله العظيم الا كنقولها بصدق. شي اخر كلمة سي امين. احتراماتي لهاد الناس هادو اللي صارين على الامن ديالنا، وكنزيد نشد بيديهم ونقول لهم زيدوا سهروا على الامن وقطعوا ان شاء الله الاولاد الحرام الطريق عليهم، قطعوا عليهم الطريق ديال الاسترزاق، هادشي اللي كاين. شكرا سي امين، شكرا سي امين، شكرا.